اهلا بيكم. النهارده هنسافر مع بعض ملايين السنين لورا علشان نشوف الحضاره المصريه القديمه ونكشف اسرار او بعض اسرار رمسيس الثاني. وتعالوا نفك بعض الرموز الهيروغليفيه الغامضه اللي موجوده على تماثيل اللي بتاعت رمسيس الثاني. مستعدين لزياره المتحف المصري؟ يلا بينا. اول حاجه هنقابلها المسله المعلقه، وطبعا انا نزلت لكم فيديو شوفوه، هو شورتس، ودي بتاعت رمسيس الثاني. بعد كده دخلنا المتحف، اتفاجئت بقى بالتمثال دوت. في الاول افتكرت ابو الهول، لكن انا اكتشفت حاجه تانية. لكن طلع تمثال رمسيس الثاني بيجلس على العرش، مرتدي طبعا التاج الملكي اللي هو النمس اللي انتوا شايفينه ده، اللي بيغطي الراس من القدام وورا والاذنين وبينزل على الكتفين. طبعا مع وجود الدقن اللي هي اللي انتوا شايفينها بتبقى اللي هي المستعارة دي. وفي مقدمة الرأس بتبقى الكبرى المقدسة اللي هي بتعتبر بتمثل الحماية الملكية. ويلا نشوف بقى تمثال رمسيس الثاني ونشوف ازاي عرفنا انه رمسيس الثاني من الخرطوش اللي موجود على الصدر ده. ويا الخرطوش ده يعني ايه؟ الخرطوش ده زي الختم كده اللي بيبقى مكتوب عليه اسمنا، هو ده نفس الكلام. ده الختم او الخرطوش ده بيبقى موجود على التماثيل بتاعة رمسيس الثاني عشان يثبت ان دي بتاعته ومكتوب عليها اسمه. تعالوا نشوف سوا الرموز اللي مكتوبة على الخرطوش ونترجمها ونشوف. اول رمز عندنا اللي هو المدور ده قرص الشمس رع، ورمز تاني رمز تحته اللي هو رمز الولادة، وده على شكل طفل وبيعمل الحرفين او بيكتب لنا الحرفين اللي هو مس. تالت رمز تحته ده رمز نبات البردي والتعبان، وهما الاتنين مع بعض بيعملوا لنا حرف سو او جزء من سو. طبعا ده بيمثل اسم رمسيس الثاني، الحروف دي بتمثل اسم رمسيس واللي هو مشهور بكلمة رمسيس الثاني. واللوحة دي بتوضح لنا رسم تخطيطي اللي احنا شفناه على الصدر. نيجي بقى نشوف نتفحص كمان في التمثال، هنلاقي على دراع رمسيس الثاني برضو في نقوشات وفي كلام مكتوب اللي هي الرموز التانية. هنلاقي فيه على دراعه ده في خرطوشين. هنحاول برضو نقرأ بعض حاجات فيها علشان لما تشوفوا الخرطوش بتاع رمسيس في اي حاجة اتفرجوا على الرموز وشوفوا اللي انتوا عارفينه، هتحاولوا تعرفوا بعض كلام وتبتدوا تتعلموا اللغة الهيروغليفية. طبعا احنا هنا في الدراع بنلاقي فيه خرطوشين. الخرطوشين دولت كل واحد فيهم عليه رموز بتعني معنى معين. يعني مثلا لما نشوف الخرطوش اللي على اليمين هنلاقي فوق في الدايرة دي اللي هي بتمثل قرص الشمس اللي هو إله الشمس، وطبعا ده معناه رع. بنبص اللي برضو عندك في رمز الطائر تحتها على طول او جنبها كده، رمز الطائر ده معناه القوة. وهكذا الحروف، كل رسمة من دول بتمثل حرف تقدري تتعرفي بيها على حاجات والتماثيل. يعني الوقت الخرطوشين دول اللي عندنا خرطوش فيهم بيمثل اسم الشخصي لرمسيس، والخرطوش التاني بيمثل اسم عرشه. وطبعا احنا بعد الفيديو ده قدرنا نعرف ازاي نتعرف على الحروف بقدر الامكان. وفي الاخر بقى احنا دلوقتي مع تمثال رمسيس الثاني، اخر حاجة هتقابلها او اول حاجة بتقابلها وانت بره. وتعالوا نعرف معلومة عن تمثال رمسيس التاني اللي انتوا شايفينه في الصورة. ده كان موجود اصلا امام محطة القطارات بالقاهرة، وعرف الميدان اللي كان موجود فيه باسم ميدان رمسيس. لكن طبعا للظروف الجوية بدأوا يفكروا ان هم ينقلوه في مكان آمن، فتم نقله مؤخرا الى المتحف المصري الكبير. وطبعا نظرا لضخامة حجمه وثقل وزنه تم نقله اثناء الانشاء، وبعد كده استكمل انشاء المتحف. وما تنسوش لما تزوروا مصر تدوروا بقى على الخرطوش بتاع الملك اللي مكتوب عليه اسمه. ارجو تكونوا استفدتوا من الفيديو، ولايك وتعليق حلو واشتركوا في القناة عشان يوصلكم كل جديد، وكمان اي معلومات واسرار في الحضارة المصرية القديمة. السلام عليكم.